الإنسان بيجي الدنيا ويعطيها كل شيء ولا يأخذ منها شيء، حتى حريته لا يستطيع إن هو يأخذها في أي مكان أو في أي زمان. حلو حياتي وروحي وأقول له إيه، إن قلت بحبه الحب واخو عني سويت يا النبل، سويت يا الخسيس. خط سيارة صايد راح تسوي؟ تقول حق أهلك إنك ذبحت رفيقك مشعل؟ كلنا كنا موجودين يومها، عارفين اللي صار، كلنا كنا مع بعض لما هالكلام إذا قال أنا ما راح أروح فيها بروحي، أنت راح تمرض وياي. أنا اللي عارفة إنك بلسانك قلت إنك ذبحته، صح؟ عطني فلوسي هاليومين، بعدها قاعد بيتكم مطلين. ما تدري متى بطق باب بيتكم بقول للكل شنو سوى سمير في حياته. سمير، أنت ما ذبحت مشعل. شوف. خلاص بطل تصوير، خلاص خلي شوي بريح. يبا ليش ما جيتوا؟ طوب حاضر. شو ما سمعتكم؟ بس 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 بيا مش عارف صح؟ شو الحفلة؟ طيبة. عاد عندي لك شيء يطيرك فوق. صيد؟ ايه شنو؟ رحمة. عيش هنيك. انت حسب اني سكرت الكاميرا بس ظلت تصور كل شيء. شوف ابي بعد عطني ايدك. أنا نفسك بديت أكره مشاري وبديت أكره معرفته، وأحس اللي سواه لازم يتعاقب عليه وما يمر كذي بالسهل. الشريط هذا إذا وصل حق الشرطة تراني أكبر روح فيه. أنا تبت من هالسوالف ومالي بهالأمور الحين. مشعل يا مشعل، وما بهال يتبهدلون بالمخافر والمحاكم. ومن قالك إني بسلم الشريط؟ على شنو؟ أنت عارف بسيارة مشاري دائما شنو موجود. يعني سهلة، اتصال واحد ونبلغ عليه من مجهول، وبس يفتشون سيارته بيتساعد يتحاسب. Hey.
ضحكتك مشعل مو؟ ايه ها؟ شلون الحفلة؟ طيبة طيبة حلو. أنا راح أعطيك شيء يخليك تطير فوق. ايه اصبر. صعب شعور لما الإنسان يحس بطعم الخسارة. ما أدري أقول تستاهل هذا جزاها ولا. أنا ما أتمنى كسرة القلب حق أي حد حتى لو كان عدو. مثل ما يقولون جنت على نفسها براقش. هي كسرت قلوب خواطر وايد ناس. تدري كم مرة نام ماجد هالنومة وكم مرة أمي لمتني ولمت سعاد هاللمة لين النام بسبتها. إن شاء الله تتعلم من هالدرس. وأنت مصرين نسرة على عدنان. معلم يا علي مثل الأمة ما كونوا مظلومة. شايف إيش على مثال الحكم؟ ترى ما عرفنا لكم تحجينا عدل معاجبكم وأنا تحجينا حجي عوي قلت تحجي عدل. أنا لو فاتن هذا بحدونا لو فاتن لو فاتن فاتن واحدة ما تتكرر. أروح أنام بركلي. صحة صحة سلامتك حبيبي. هاي باش تحس فيك نوديك الطبيب. مريض يا قلبي عصام. ايش فيك عصام ايش فيك صاير؟ يبا انت ترى ما كان قصدك انك تمد ايدك. تمد ايدك على منو؟ كل هذا عشان خالد؟ يا يبا كلنا نطقينا من اخواننا كلنا طقينا اخواننا سويت كذي عشان مصلحته. انت ايش فيك تبكي عصام ايش فيك؟ بس عاد انا ادري هذا كله من المشاكل اللي صارت بالفتره الاخيره حبيبي ما قدر يخلي بقلبه اكثر من كذي. عصام خلاص هات تبكي انا بس الخوش عاد 190 عمري مضايقتك زياده. عصام يبا هذا حال الدنيا في ايام حلوه في ايام مره. والحين انا جاي بقول لك اني بتزوج قاعد تبكي. وافقت خديجه؟ اي مبروك. وقتكم انتو خلاص رايلي منهار هني. لاحظوا هذا التكاتف والتضامن البرازيلي منذ 1970 والبرازيل. يلا يا باجي يلا يلا تكفى يلا لعبتك هذا لعبتك. يلا باجي يلا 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 كاس حقنا العب باجي. لا باجي باجي بوت اللي ضيعها بوت اللي ضيعها باجي سويت فينا. لا ضيعت حلمي ضيعت حلمي طلعت كلهم. باجي بوت اللي ضيعها باجي. لا ايطاليا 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 على الكاس ايطاليا. ما شلون الحين؟ ما أدري قال يبينا
شو اللي كنتي تبينه؟ ما شيء سخيف. اي عادي قولي. كنت ابي كذي. كنت ابي صديقتي واختي. ابي لي غلطت تسامحيني من كثر ما تحبيني تخوفين كل شيء. انا ترى اللي كنت اقوله لك بلساني كنت اقول عكسه بقلبي. سعاد لما احترقت يدك بالمزرعه وقلت لك احسن، انا من داخل قلبي قلت بسم الله عليك. لما كنت اعصب وادعي عليك انا من داخل قلبي كنت اقول الله يهديها، الله يصلحها، الله يسامحني لا أظلمها. أنا أحبك سعاد، أموت عليك ترى مهما سويت. كنت ناطرتك وكنت راح أنطرك لأني أعرف سعاد الصجية. سعاد الصجية اللي تحبني وتخاف علي، اللي تزعل مني لو زعلت منها وما تحاجيني أيام. أنا أدري إنك تحبين عصام من قلبك، بس ما أنسى فرحتك لا بيوم عرسنا ولا أنسى وقفتك معاي وركضتك معاي من صالون لصالون ومن أتيلي لأتيلي من محل ورد لمحل ورد ومن محل. هذا كله ما أنسى ولا أنسى حرصك على شكلي بيوم عرسنا. كنتي حريصة أني أطلع أنا بشكل حلو. لو ما تحبينا ولو ما تبين الراحة والسعادة كان ما سويتي كل هذا سعادة. أنا كنت بقنع نفسي أنه يبادلني ولو ربع المشاعر. كل شيء فسرته على كيفي، ضحكته، نظرته، كلمته. كني أقول حق نفسي الوقت ما تأخر، المهم فهم وعرف. والحين شو تحسي؟ أنا في شيء بسوي، بس أنا بدي شتي تقررين. إذا قلتي إيه بسوي، وإذا قلتي لأ ماني مسويته. أنا قررت أرد حق فايز. إيش رأيك؟ بعد أنتي مقررة وخالصة ما تبين مني رأي سعاد؟ مترددة. لا ردي له. أنتوا أصلاً خلقتوا حق بعض، إيش فيك؟ مهما طالت المسافات بينكم، مهما لو شنو الخلاف بينكم تكفين حلوه. خلي المقص بعيد. إذا خليتيه قدامك ترى بتقصين الأكو والماكو بكل لحظة غضب سعاد.